هنا. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من برنامجنا شارك واربح مع جيبو. وانا هنا اليوم يقول: ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ والاجابة المطر. كما عودناكم نشوفوا اتوقع الصغار الى يعرفوها ولا لا. تابعوا معنا. السلام عليكم، واش راك؟ لاباس. لاباس، واش اسمك؟ زغوان محمد الحبيب. هذا اسمك ولا نعطوه؟ شحال في عمرك؟ 9 سنوات. 9 سنوات. سؤالنا يقول: ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ خمم مليح، ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ عندك إجابة ولا ما كاش إجابة؟ ما كاش إجابة؟ للأسف ما كاش إجابة. درنا هكذا. السلام عليكم، واش راكي؟ لاباس. واش اسمك؟ ندى خير. انت شحال في عمرها؟ 9 سنين. 9 سنوات. سؤال يقول: ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ لا. واش عندك إجابة؟ لا بطول. ينزل ولا يصعد، واش هي الإجابة؟ ما كاش إجابة؟ مخمم. الوقت علينا، ما كاش إجابة؟ للأسف ما كاش إجابة. شكرا لك. السلام عليكم. السلام. واش راك؟ لاباس. لاباس، واش اسمك؟ لؤي. وشحال في عمر لؤي؟ 11. 11 سنة. سؤالنا يقول: ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ كاين إجابة؟ الشمع. للأسف إجابة خاطئة. شكرا. السلام عليكم، واش راكي؟ لاباس، واش اسمك؟ مرام. مرام، شحال في عمرها؟ 10. 10 سنوات. سؤالنا يقول: ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ الشتاء. وشنو؟ الشتاء. الشتاء، برافو، إجابة صحيحة، شكرا. أحسنت أحسنت، إجابة صحيحة. شكرا. قول له شكرا عمو. شكرا عمو، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. السلام عليكم. سلام. واش اسمك؟ ريتاج. ها ريتاج، ريتاج وراكي عند ريتا cosmétique هايلة. شحال في عمرك؟ 9. 9. سؤال يقول: ما هو الشيء الذي ينزل ولا يصعد؟ الشتاء. وش هو؟ الشتاء. الشتاء ولا المطر، برافو. أحسنت أحسنت، عمو يعطيها الجائزة. إجابة صحيحة. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. ديرنا هكذا.